بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زبائننا الكرام، متابعينا اوفياء، بزغبي مفروشات، رانا متواجدين في ولاية سطيف. عندنا جوج محلات، محل في بوعروه en face وكالة موبيليس، محل في لاندريولي امام l'arrêt تاع عين طريق. اطلعوا معنا خاوتنا، كثروا لنا ال partage، كثروا لنا ال partage. جيناكم بضاعة جديده. صباح خير عليكم، اللي راهم راقدين ينوضوا، المسلسل راه بدا، اي دخلت البضاعة وال solde راه كاين. اطلعوا معنا خاوتنا، كثروا لنا ال partage. دخلتنا الزوره، ربي يبارك، 5 pièces. دخلتنا سجاده، دخلتنا فاليزا solde غير ب 700، الله يبارك. السلعة تاع اليوم قوة قوه، ما شاء الله. دخلنا ال housse fauteuil، هذا sept يا اخي فؤاد، هذا sept places خاوتنا، فيه les couleurs غير شابين خاوتنا. شوفوا ربي يبارك، اللي راهم يسقسيو على ال sept راهم غير les couleurs الملاح. اطلعوا معنا خاوتنا وكثروا لنا partage. نحينا الموطارد، نحينا البوردو، كاين زوج حبات نحينا خاوتنا. دخلوا les couleurs كل ملاح، الله يبارك، même l'emballage تاعو مليح، tissu في الجاكار خاوتنا. اطلعوا معنا وكثروا لنا ال partage. السلام السلام، صباح خير خوتنا. طلعوا معنا خوتنا وكثروا لنا ال partage، partage قد ما تقدروا، قد ما تقدروا بارطاجيو لنا ال live، الله يحفظكم ان شاء الله. خوتنا رانا متواجدين داخل ولاية سطيف، اتصلوا بنا، عندنا زوج ارقام تاع المحلات، ارواحونا تهلاو فيكم خوتنا باذن الله. دخلتنا فاليزا 5 pièces، ودخلتنا ال trois هذه الباهيه هذه، ودخلتنا الزوره تاع الحجره، دخلنا البوتي الزوره 5 pièces، ودخلتنا فاليزا solde 3 pièces غير ب 700 الف. بقاو معنا دوك نوصلوا ليها خاوتنا. دخلتنا الحصيرة تاع النيلو اللي يسقسيو عليها في السجادة رخيصة تاع 55، اللي راح الحج يوجدوا منها بالبالا باه يفرقوا للجيران، لحبابهم، لخوالهم، لعمامهم. يا اخي يا فؤاد هكذاك. طلعوا معنا خاوتنا. توصيل ما كانش حاليا، التوصيل غير موجود، توصيل غير موجود. بجاية قريب ان شاء الله نجيوكم لبجايه. اطلعوا معنا خاوتنا، اطلعوا معنا وكثروا لنا ال partage، كثروا لنا ال partage. نروح نبداو لهم خاوتنا. دخلنا البوت هذا ال housse fauteuil، هذا 7 places، هذا 7 بلايص خاوتنا، tissu في الجاكار خاوتنا. هاك فيه يجي 7 بلايص، عندنا زوج وثلاثة خمسة ستة سبعة، هذا 7 places. même اللي عندهم ال six هذا هو اللي يجيهم، ما يجيهمش تاع ال cinq، تفضل لهم وحده يخبيوها وخلاص، يبدلوا بها، on sait jamais تتقطع ولا يوسخوها الولاد والله كذا منا مني، يعني يتغسل. هذا 7 places، سومه شحال؟ هذا 730. هذا خوتنا تاع الترك، هذا تاع l'importation، ماهوش تاع local. هذا خياطة تاعو ربي يبارك مفينيا ما شاء الله. هذا تاع l'importation يجي من الترك مخيط. هذا 730. ارواحوا خوتنا وخيروا فيه. هذه كاباتشينو، فيه ال gris، هذه هامي couleur، فيه البوردو، فيه هذه ال gris foncé، هذه الله يبارك هذه يحبوها. فيه هذه الباج تاعو الله يبارك حلوة، les couleurs تاعو كامل حلوين. ال gris فيه trois couleurs gris ربي يبارك، فيه ال gris clair. هذا خاوتنا 730 وراهي كاينه البضاعة. دخلتنا فاليزا ربي يبارك ما شاء الله، هذه ال finition تاعها قوة تحفة، فيها زوج mallettes، واحدة صغيرة واحدة متوسطه، فيها فاليزا صغيرة، فيها المتوسطة وفيها الكبيرة. هذه شحال درنا لها فؤاد؟ هذه 1130، 1130 وفيها les couleurs. هذه كاين les couleurs تاعها تلقاوها في المحل من بعد صوره. دخلتنا هذه solide خاوتنا، هذه solide، هذه دخلتنا منها حبات، هذه غير مليون خاوتنا، هذه غير مليون، 3 pièces غير مليون. دخلتنا زوره تاع حجر، هذه شحال درنا لها؟ 490 الف خاوتنا، هذه غير ب 490 الف، 490، 490 الف فقط تاع حجر. هذه خاوتنا يحبوها بزاف العرايس هذه. ارواحوا رانا نقصنا لكم في ال prix ورانا نصولديو لكم، ارواحوا نتهلاو فيكم ان شاء الله، ارواحوا نتهلاو فيكم باذن الرحمن، ارواحوا نتهلاو فيكم. دور لي جهة الحجرة، voilà هذه خاوتنا. ربي يبارك. شوف خاوتنا les couleurs تاعها ثاني شابين، les couleurs تاعها les mesures تاعها كبار، ال tissu تاعها الزوره تاعها الله يبارك من الخشينه، الله يبارك تحفة تحفة تحفة. شوفوا خاوتنا ارواحوا نتهلاو فيكم. فيها les couleurs، فيها هذه وفيها الموف وفيها البيج وفيها ال gris، فيها ال gris، ال gris يحبوها، اي فيها ال gris خاوتنا، روحوا ديو منها. دخلنا البوتي هذا خاوتنا، هذه خاوتنا السلعة هذه راهي solde، هذه راهي solde. هذا 430 البوتي هذا يجي fourrure خاوتنا، هذا يجي في ال fourrure، هذا غير ب 430. ارواحوا نتهلاو فيكم. فيه les couleurs، عطي les couleurs تاعو، هام les couleurs تاعو خاوتنا، فيه ال gris، فيه البيج، فيه البوردو، فيه الكروفيت، فيه خاوتنا les couleurs. ارواحوا نتهلاو فيكم. مرحبا بكم خاوتنا. دخلتنا ال cinq في ال uni وفي l'imprimé. هذه تاع الايفون، هذه درنا لها 470، هذه كانت 550 كذا وذاك، اليوم راهي غير ب 470 الف. زوره 5 pièces 470. les valises بالبياسه ما نبيعوش فؤاد يا اخي، منين ذاك برك وين يطيحوا لنا بالبياسه. هذه خاوتنا فيها زوج مخاط وفيها زوج فيها الطابيات فؤاد هذه، فيها الطابيات والزوج. فيها الطابيات خاوتنا. ها حلي تشوف الايفون هذيك شوفوها، ها الطابيات تاعها خاوتنا. هذه خاوتنا 470، لا 550 لا والو، هذه غير ب 470 الف، 470 الف. هاي خاوتنا هذه 470 خاوتنا، ربي يبارك. هي وافيه وافيه وخشينه. هذه العرايس اللي راهم يسقسيو عليها راهي توفرت اليوم ان شاء الله جوي الساعتين تكون في المحلات الاثنين. فيها les couleurs تقريبا، couleur وحده فيها les gris، ها فيها les gris، فيها les grenat. ودخلت هذه كيفها اختها شني ماهيش في الايفون. هذه تاع الريشة خاوتنا، ها هاك كيف تجي ال design تاعها بلا ما نحلوها. هذه ثاني فيها les couleurs، هذه 470. دخلت les couleurs تاعها، ها كيف تجي تاع الريشة، هم يعرفوها تاع الريشة هذه، انا خدمناها بياسه مرة. هذه 470، ال cinq تاعها غير ب 470. ودخلت l'imprimé تاع البابيون، هي imprimé بيضاء بال gris بال rose بال bordeaux بال mauve. هذه ثاني 470 الف، غير ب 470. les couleurs تاعها فيها الموف، فيها ال rose، فيها الروج، فيها الموف، فيها ال gris بال noir وال blanc، فيها ال beige بال marron. ودخلت تاع الورده خوتنا، دخلت الزوره ال cinq، كاش عروسه يتلفت لها ومنا من هي طاقيوها لنا، طاقيوها لنا تاع الزوره. دخلت les quantités و les couleurs. هذه تاع الورده هاي كيف تجي خاوتنا، وثاني غير ب 470. ما نبروفيتيو في خاوتنا ما والو، بال marron بال vert بال mauve بال beige خاوتنا. les couleurs تاعها كاع شابين، روحوا نتهلاو فيكم. السجادة هذه كي درنا لهم يا اخي، ها واش ني مازال هنا خاوتنا. هذه السلعة هذه درنا لها live البارح، دخلتنا السجادة 500 غرام هذه خاوتنا، 500 غرام. هذه الله يبارك اي وافيه وخشينه. هذه اللي جاو من اليوم جايين من العمرة الايامات هذو، ربي يتقبل منهم ان شاء الله. ارواحوا ديو بالباله، هاي قد ما تجي، هاي قد ما تجي خاوتنا. هذه 55000، غير ب 55000. هذه خاوتنا غير ب 55000 فقط. سجادة كبيرة وافيه وخشينه هذه خاوتنا. شوف ارواحوا تشوفوا ال grammage تاعها تعرفوها باللي خشينه و qualité من المليحه، ربي يبارك. غير ب 55، كاينه بال gros détail. ارواحوا نتهلاو فيكم، انا رايحين نقلعوكم خاوتنا بال gros ان شاء الله. البضاعة توصلكم المحل بالفاتوره، رانا في العلمه وقربناكم. ارواحوا ارواح خاوتنا، ارواحوا نتهلاو فيكم ان شاء الله. عام خير باذن الرحمن. دخلتنا الحصيرة هذه خاوتنا، كانت 100 غير ب 90 في اليوم، راهي غير ب 90، زوج على ثلاثة. هذه خاوتنا غير ب 90,000، هذه بلا ما نحلوها تعرفوها غير ب 90,000 خاوتنا. غير ال solde منا ورايح باذن الله، غير ال solde ما فيهاش هضره. واش راني مازال tapis تاع الاولاد هذا خاوتنا، هاك فيجي هذا double face plastique، يجي ب l'emballage تاعو بلاستيك. هذا خاوتنا qualité من المليحه، هذا تاع دوم، هذا ديما طرحي، هذا ما تخافي منه ما والو. انا هايا قال لك anti-allergie، كاي ما دير الطبيب ما والو. هذه غير ب 200,000 خاوتنا، غير 200,000. فيها motifات بزاف رانا ما حليناهاش، هذه فيها بزاف motifات. هاي كيف تجي design تاعها، هذه غير 200,000. بعد الساعتين ان شاء الله تصيبوها في المحلات الاثنين. double face، ايه double face خاوتنا. هيه ايه الله يبارك، même يرقد ويزيد الصباح ينوض يقرا طول، هذا يهبل لك هذا. خاوتنا غير 200,000. هذه الفاليزا 5، هذه في 5 pièces. حلي تشوف هذه يا قصي، هذه خاوتنا درنا لها 1450. oui كاينه تاع 700 خاوتنا، بقاو معنا. كاينه تاع 700، فاليزا تاع 700 اي كاينه خاوتنا. هذه 5 pièces، هذه ربي يبارك صدقة الله يبارك، هم يسقسيو عليها. هذه قدا قلنا فؤاد، هذه 1450 خاوتنا. تاع 900 تاع مليون ما كانش، ما دخلتش. اي كاينه في الحوانت بصح، اي كاينه في الحوانت تاع مليون خاوتنا. 5 pièces تاع مليون راهي كاينه. ارواحوا نتهلاو فيكم خاوتنا. فاليزا كاينه عندنا، شوف عندنا ب 700 3 pièces، وعندنا مليون 3 pièces، وعندنا 5 pièces ب 1450، وعندنا ب 1130، وعندنا 5 pièces مليون خاوتنا. قلعناكم في البضاعة ان شاء الله، سنا نفرحوكم باذن الرحمن. ارواحوا نتهلاو فيكم، بارطاجيو لنا ال live كي العادة والعويد، حنا نحبوكم في الله خاوتنا، ما نبروفيتيو منكم ما والو. جملة كاينين، détail كاين، التوصيل بالجملة راح يكون توصيل détail ما قدرنالوش، الله غالب. هذه هي الجزائر، فيها شوية كينا، فيها شوية صعوبات وكذا ومنا ومن هي، des fois يقلبوا لنا البضاعه، des fois ما يجيوش يديوها. هذه تعبنا معاها شويه، بالك نزيدو ندرسوها ان شاء الله، كش ما تحل شركة قاويه في التوصيل ويديروا لنا عفسه باهيه هكذاك. فؤاد، حنا كنا ندخلوا نديروا شركة تاع توصيل، نقدروا لها. فؤاد الزغبي حربيه. خاوتنا، هذه غير ب 1450، qualité مليحه، qualité مليحه. فؤاد، سكر لي هذه عايشك. هذه خاوتنا 1450، فيها شوفوا les couleurs تاعها ما بين يسكروا الباليزه. فيها ال noir، ال noir تاعها الله يبارك تحفه، فيها ال noir خاوتنا. ها هذه 1450، فيها ال beige بال rose، فيها ال rose بهذه، فيها هذه وفيها هذه. خاوتنا 1450، qualité من المليحه، هذه qualité من المليحه. هاي كيف تجي خاوتنا، ها شوفوا ربي يبارك، الكبيرة والمتوسطة والصغيرة وزوج mallettes، وربي يقوي عليكم ال voyage ان شاء الله. ودخلتنا هذه خاوتنا ال solde، فاليزا 3 pièces غير ب 700، هذه غير ب 700، الكبيرة متوسطه و mallette صغيرة غير ب 700 الف. فيها ال rose وفيها البيج وفيها ال gris وفيها ال blanc cassé بال rose. هذه هي les couleurs تاعها وال quantité كاينه. وروحوا نتهلاو فيكم خاوتنا، بارطاجيو لنا ال live هذا ويعطيكم الصحه. وغدوه ثاني ان شاء الله راه كاين live وداخله بضاعة تاع ال rideau deux panneaux وذاك يزيد اي داخله ان شاء الله. اروحوا نتهلاو فيكم، يعطيكم الصحة خاوتنا، بارك الله فيكم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.